أقوى محارب لنجاحك وإبداعك وانطلاقك هي بيئتك التي تعودت عليك في مستوى معين، وتبغاك تبقى في نفس المستوى، ولا تبغاك ترتقي مثقال ذرة، تبغاك في نفس المستوى. غادر بيئتك، شوف لك ناس ثانيين، شوف لك طريقة ثانية، شوف لك بيئة ثانية يعني تقدر تبدع فيها. نفس البيئة ما تقدر مهما حاولت.